ولا ممكن بعض يقول له هاك فلوس. وواحد طريشي في تويتر من شوي يقول لي انا على استعداد اني عندي له هديه تيشيرت المنتخب الفرنسي الجديد الاصلي بعطيه اياه هديه. محمد بعطيكم قصتها بشكل سريع. اوكي، محمد جد دوحه، شجع كوريا غادرت. محمد شجع اسبانيا غادرت. محمد شجع البرازيل غادرت. محمد شجع هولندا غادرت. محمد شجع البرتغال وغادرت. ومحمد اليوم عندنا في المجلس. والله يستر عليك محمد الله يستر عليكم جميعا. قول لي قصتك يا محمد. والله قول حق الناس ان انا من عمان، من وين بالضبط؟ ايوه، قصه جيتك الدوحه؟ ايوه. بالاول والله ما متعود على اللقاءات، اول مره يعني تقريبا اول مره. انزين، فان شاء الله يعني تكون حاجه طيبه باذن الله. منو محمد؟ علمنا محمد. محمد الحجري. ونعم. من عمان. ملقب بمجومبه. هذه عاد قصه طويله. ملقب ايش؟ مجومبه. جومبه. ايوه. وفي الدوحه بالمنحوس. ايوه. بالضبط. زين. كل اللي صار هذا والله ما مخطط له ابدا ابدا ابدا. سبحان الله. ايش؟ ابعد. زين والله ما مخطط. اوكي، جيت من عمان. وليش جيت من عمان؟ الشيء الوحيد اللي كنت مخطط له انه احضر الافتتاح والبس الزي القطري واحضر مباراة قطر والاكوادور. ايوه، هذا اللي خلص. افا خلص والله. ما كنت عارف ان النحس شغال والله. لبس قطر واحنا قاعدين نتكلم ما ذكرناه في التحليل. ما دد علينا بالتحليل اللي خلص على قطر. يعني ما كنت اعرف يعني. احنا كنا متوقعين بنفوز على الاكوادور ترى. شباب ارجوكم شباب والله فما كنت عارف ان هذا الموضوع شغال يعني. زين النحس. لبست المباراة الثانية ما اذكر. كان مباراة ايش؟ الارجنتين والسعودية. واسف الشمراني والله يعني كنت اشجع الارجنتين، اعشق ميسي. بالعكس اذا انت منحوس شجعهم. ما كنت عارف. ليه ما جيت مباراة بولندا؟ حرام عليك. بس ما كنت عارف والله جد. كمل. فشجعت الارجنتين ورحت لابس الارجنتين الا 2-1 السعودية. ايوه. انت هنا عادي والحين عادي. من هنا الى الحين اوكي الوضع تمام. حلو. رجعت عمان يعني انه خلاص، بس كنت بادي كنت اصور اجواء حلوه والناس في عمان حبت الاجواء. اللي قالوا لي ليش رجعت؟ والله الامور ما تمام، خلاص ارجع وخليك في قطر. قلت خلاص ابشروا. الجمهور حلو. زين، انا اسميهم اخواني والله. حلو. زين. فجيت من المره الثانيه كان مباراه السنغال وانجلترا. حلو. وشجعت السنغال. انا جاي من هناك مخطط اني سنغالي واصل معاهم للنهايه. بالضبط. ونفس ما قلت سابقا اللون يحن، اي فريق فيه اسمر اشجع. اي فريق والله. فخسروا السنغال كم؟ 3. اوكي الحين الناس خلاص بدت تربط. ايوه تربط الامور. فقالوا انت فال نحس. جرب مباراة بعد السنغال كان ايش؟ هولندا، كوريا. كوريا والبرازيل. زين. انزين. شجعت كوريا. انزين. ايوه. ورحت سوق واقف. ترى هو هذا ايوه المكان اللي اشتري فيه كل اللبسات. حلو. سوق واقف. انزين. خذيت كوريا ورحت الملعب 27 دقيقة 4-0. 27 ولا 37؟ 37 4-0. والبرازيليين وكان في وكان في جنبي مغربي. وخبرت الموضوع، قلت له يا حبيبي انا بكره حاضر مباراة المغرب وترى صاير معاي كذا وكذا وكذا. قال لي لا تجي الملعب. ابعد عنا باي طرق يعني لا توصل الملعب. قلت له شوف انا بجي بس بلبس منتخب اسبانيا. قال لي خلاص تمام.
ورحت هذه المباراه رحت سوق واقف واشتريت اسبانيا. نفس الشيء، ولا واسبانيا تغادروا. لا هنا بديت اخاف من نفسي بعد، والله ان الوضع ترى صار مش طبيعي. ما طبيعي. ووصل المغرب انه انا شجعت اسبانيا وخسروا. ولا والمغاربه بعدها يرسلوا لي ويتصلوا فيني، الله يخليك شجع المغرب ضد البرتغال، سوي اي شيء بس شجع يعني. قلنا يلا تمام نشجع نجرب. عشان نكسر هالنحس اللي فينا. بالضبط. البس كريستيانو. ولبست البرتغال. هاي في وين؟ شارقين. ايوه. وقبل هذا برازيل وكرواتيا. زين. وغادرت البرازيل. اخترت منتخب ثقيل انت، منتخب مرشح. هذا اللي بيكسر النحس اليوم. انتبه لا تلبس الارجنتين. ها؟ بس انتبه لا تلبس احمد خليه يكمل. احمد كرواتيا اتصلوا بيه؟ كرواتيا لا. بس من بعدها مباراة امس كل المغربيين، كل الحسابات المغربية يا رجل شجع المغرب، شجع برتغال، شجع برتغال، شجع. كنت بجرب وخايف انه يضيع الموضوع، والله وتضبط والمغرب بتفوز. ايش سووا فيك؟ سووا لك حفلة انت؟ الله باسوني اكثر من زوجتي والله العظيم. كل حد يمر يبوس فيه، كل حد يمر يبوس فيه والله، يعني صار شيء ما طبيعي. بس ومن بعدها ما اعرف الحين البس فرنسا ولا المغرب ولا قبل المباراه وقبل المباراه انزل البوست دائما، يعني في الانستغرام اذا تشوف انزل البوست انه يلا برتغال او يلا ايوه كذا، والله تضبط. بجاسم ولا فريق لبسته وفاز؟ والله من يوم جيت دوحه ولا فريق. البس بقى ان شاء الله فرنسا خلاص. فرنسا البس بقى الفرنسا.